انا بورجيك يا توم العرصة، عم تعملني لعبة قدام البنت؟ رح ابعت صورتها لهذا القط المتشرد، خليه يجي يخرع عليك وياخدها منك، يفضح عرضك. هلكتني هلك، الله لا يوفقك. روح يا مجروح. نازل للبحر اشكيله، اخ يفضح عرضكم يا اخوات المنيو، عم زت علي وراء. شو هي؟ ولي على قلبي، شو هالطيرة الحلوة؟ مثل لوح الازاز، لا طيز ولا بزاز، بس حلوة. يا معلم ليك ليك القطة هون طالبة تزاوج، تعال بسرعة. طالبة تزاوج يعني رح نيك واخيرا. دخيل الله ما في ولا قطة عم تقبل تتجوزني. شو يا طيزي يا خرا يا معلم؟ لك شو بدك؟ الطيرة الي يفضح عرضك. لك روح لعن طيزي يفضح عرضك، صار لي زمان ما شميت ريحة النسوان. يفضح عرضك شو قوي، يفضح عرضه جاي مثل جون سينا بده يطبق الطيرة. انا بورجيك يا عرصة، والله لعلقك على الخازوق، والله لأعملك مثل الممسحة. يفضح عرضه شو قاسي. اعطيني ذنبك يفضح عرضك، ريحة ذنبك خرا. امتى اخر مرة لحسته؟ وقطعت الحاويات كلها بيتمنوا نظرة مني. يفضح عرضه وين اختفى؟ لسه هلا كان هون. انا بورجيك يا توم العرصة، والله ما رح تحلم تشم ريحة طيزة للطيرة.